الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هي من الشيء نا هي من الشيء شيء هي من الشيء من الشيء ها. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله يسبح لله ما في السماوات ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض. له الملك وله الحمد. له الملك وله الحمد. له الملك نا له الملك وله الحمد. له الملك وله الحمد. तू गलती करना पो लाहुल लाम के شكرا. छिकनो पो लहुल मुल्क व लहुल हम्दु له الملك له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم هو الذي خلقكم هو الذي خلقكم هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. فمنكم كافر ومنكم مؤمن. والله بما تعملون بصير. والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وإليه المصير.